السلام عليكم، كل سنه وانتم طيبين. والنهارده هنعمل اكله حلوه قوي، وهي عباره عن البفتيك الجميل ده او الاسكالوب بانيه. وانا كل ما اجي اعمل الاكله دي بحس ان انا بعمل حاجه اكله كده من ايام الابيض واسود. يعني عاده في كل الافلام الابيض واسود بتلاقوهم دايما لما يجي هناكل ايه بره، اسكالوب بانيه. فعاده بحس كده ان هي اكله من ايام الابيض واسود، بس هي اكله لذيذه وحلوه قوي. يلا نشوف مع بعض هنتبلها ازاي بتتبيله بسيطه وسهله، وفي نفس الوقت تكون لذيذه ويكون طعمها خطير ومميز. يلا بينا نشوف مع بعض. ادي ده عباره عن نص كيلو من اللحمه اللي هي شرايح، تمام كده، اللي هي بطريقه البفتيك. طبعا تقول للجزار ان هو يعملها لك بالشكل ده، شايفين اللي هي الرق ده. طيب تمام، انت عملتيها بالشكل ده، لو لقيتيها غليظه معاكي بالشاكوش بتاع البفتيك هتبداي ان انت تدقيها وتخليها توسع معاكي شويه. وهنجهز بصلتين معانا بالشكل ده وبيضه، تمام كده. البصلتين دول هنفرمهم نبشرهم. المهم ان احنا بعد ما نبشرهم او نقطعهم او نعمل فيهم زي ما احنا عايزين، المهم ان احنا نطلع على قد ما نقدر الميه اللي فيها. يلا بينا. ودلوقتي شايفين انا فرمت ايه البصلتين بتوعي كويس قوي، تفرميهم تبشريهم زي ما انت عايزه، وتبداي تصفيهم بالشكل ده ونعصر فيهم كويس قوي عشان ينزلوا كل الميه اللي فيهم. احنا محتاجين الميه اللي فيهم، تمام كده. وطبعا التفل بتاع البصل ده احنا مش هنرميه، بالعكس احنا محتاجينه ان احنا نعمل بيه كفته، نعمل بيه اي حاجه. يعني حتى لو انت ما عندكيش حاجه تعمليها دلوقتي بيه، ممكن ان انت تحطيه في كيس وتحطيه في الفريزر تستخدميه لاي اكله عندك، تمام كده. خصوصا الكفته بتحتاج البصل بتاعها يكون ما فيهوش ميه عشان خاطر اللي هو تبقى متماسكه معانا، تمام كده. ودلوقتي اهو شايفين انا صفيت البصلتين بتوعي كويس قوي، وهنزل بالميه دي على البيضه بتاعتي، تمام كده. ادي ميه البصل وهو ده اللي احنا محتاجينه. وهننزل كمان بنص معلقه من الملح، تمام كده اهو بالشكل ده. وكمان نص معلقه من الفلفل الاسود. واحنا مش هنكتر البهارات بتاعتنا بحيث ان هي تكون النكهه بتاعه اللحمه موجوده فيها، تمام كده. طيب وكمان هننزل بمعلقتين كبار بشكل هرمي من الدقيق. ادي معلقه وادي ثانيه. ونبدا بقى نقلب كل الخليط ده بتاعي كويس قوي مع بعض. يلا بينا. ودلوقتي ادي الخلطه بتاعه الاسكالوب او البفتيك بتاعي جاهزه. احنا كده وصلنا للقوام اللي احنا محتاجينه. عايزه اقول لكم البهارات زي ما انتم عايزين، يعني كمان ممكن نزود اي بهارات تكون طعمها حلو عندنا. انا ممكن احط معلقه صغيره من الكزبره برضو تدي طعم، بس لو مش عندنا عادي مش مشكله خالص، ان احنا ممكن نكتفي بالملح والفلفل، تمام كده. ونبدا نقلب. ادي كده التتبيله جاهزه معايا زي ما انتم شايفين كده، التتبيله بقت خطيره. هننزل بيها على اللحم. يلا بينا. ونبدا طبعا نقلب كل المكونات مع بعض عشان تتشرب. ادي ادي كده التتبيله جاهزه معايا، تمام كده. نبدا نقلبها كويس قوي مع بعض، تمام كده. بمعلقه بايديكي زي ما انت عايزه تقلبيها بحيث ان هي تكون شاربه من التتبيله كويس قوي. هنحطها ساعتين في الثلاجه دي لو احنا هنعملها مثلا في نفس اليوم، تمام كده. طب لو انا مثلا مش عايزه اعملها النهارده، انا عايزه اتبلها واحطها في الفريزر مثلا لفتره كبيره مثلا، فانت ممكن دلوقتي تحطيها في الثلاجه تشرب شويه من التتبيله، وبعدين تنقليها للفريزر بتاعتك، تمام كده. وبعد ما تنقليها للفريزر تسيبيها براحتها. وقبل ما تطلعيها، قصدي يعني لما تيجي تطلعيها عشان تستخدميها، هنديها عصره من الليمونه، تمام كده. احنا ما حطيناش الليمون دلوقتي، لان لو حطيت الليمون دلوقتي التتبيله بتاعتي هتمرر واللحمه بتاعتي هتمرر، تمام كده. يلا بينا نقلبها كويس قوي مع بعض. ودلوقتي بصوا انا تبلتها بايديا، اللي هو تقلبيها كويس قوي بايدك عشان خاطر التتبيله توصل لكل مكان. ودلوقتي بقى نغطيها ونسيبها ساعتين في الثلاجه. وطبعا زي ما انتم شايفين كده انا ما فرطتش في التفل بتاع البصل، شايفين اللي هو هينفع معايا قوي. وحطيته على اللحمه المفرومه بتاعتي وهنعمل بيه كفته، تمام كده. ودلوقتي بعد ما سبت البفتيك بتاعي ليله كامله في الثلاجه، بس اقل حاجه طبعا ان احنا نسيبه ساعتين. هنبدا بقى دلوقتي طالما احنا سيبناه ليله كامله شرب من التتبيله حلوه قوي، نبدا بقى نجيب نص ليمونه بالشكل ده ونبدا نعصرها عليه، تمام كده اهو. وتبداي تقلبيه كويس قوي بين ايديكي كده عشان برضو يشرب من الليمون اللي احنا عصرناه، تمام كده. يلا بينا. ودلوقتي انا قلبتها كويس قوي، تقلبيها بين ايديكي عشان خاطر التتبيله والليمون يوصل لها كلها. ودلوقتي انا مجهزه معايا اللي هو كوبايه من البقسماط المطحون، تمام كده اهو، في طبق واسع كده عشان تقدري تتبلي براحتك وتاخدي راحتك وانتي بتتبلي، تمام كده. هتبداي تاخدي حته حته من البفتيك بتاعك وتبداي تبطنيها كويس قوي من الناحيتين، تمام كده اهو، من الناحيتين، وتضغطي عليها كويس قوي اهو بالشكل ده. وادي ضغطناها كويس. تبداي تنفضيها كده، وهنبدا نجيب طبق فاضي ونبدا نرص فيه البفتيك بتاعنا، تمام كده. يلا بينا.
ودلوقتي بعد ما عملت كل الكميه بتاعتي بالبقسماط اهو بالشكل ده، وشايفين بما ان انا سبتها ليله كامله في تتبيله، بصوا شربت التتبيله كلها، فده حلو جدا. بتبقى طول ما هي قعدت في التتبيله اكتر بتشربها. والتركه بتاعتنا بتاعت كل بانيه ايا كان البانيه بتاعك، لحمه فراخ كبده، ايا كان البانيه اللي هتعمليه، التركه اللي بتاعتك ان انت لما تيجي تحطيه في الزيت، مش هنحطه في الزيت كده بشكل مباشر، لا هندخله الفريزر نص ساعه، عمر الكفر اللي احنا عاملينه ده ما هيقب او يطلع او يتقشر معايا. تمام كده، يلا بينا نحطها في الفريزر نص ساعه، وبعدين هنطلعها على زيت سخن بيغلي. يلا بينا. ودلوقتي بعد ما هي طلعت البفتيك من الزيت، شايفين طبعا بتنزليه على زيت سخن، النتيجه طالعه معانا مبهره حلوه جدا. طبعا لازم ان احنا نسيبه في الفريزر عشان نحافظ على القطر، هو سخن جدا طبعا اهو. شايفين النتيجه معايا خطيره، حلو جدا. وطبعا ممكن تعملي معاه رز بشعريه، تعملي رز عادي ابيض، او رز ببصل او بالطماطم، او ممكن برده تعملي رز بسمتي او مكرونه، او تسلقي مكرونه او بالصلصه، يعني اللي هي ليه كذا طريقه. ممكن كمان برده نستغنى عن الرز خالص ونعمل معاه بطاطس وسلطه، النتيجه برده بتبقى حلوه جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.